يا ابني انت بتذاكر دلوقتي؟ ايه اللي خلاك نايم كده؟ كل ما اكون عايز اذاكر احس كده بخمول وان عايز انام. هو بصراحة ده طبيعي، لان انت اصلا بتبذل مجهود وانت بتذاكر، فمخك طاقته بتستنزف، فبيبقى مش قادر يكمل، فعشان كده بيديك احساس الخمول او انك عايز تنام. حل حاجة زي كده ان انت تخلي المذاكرة دي عادة. انت عارف انك لما تمارس اي عادة في حياتك، العقل اللاواعي هو اللي بيبقى مسؤول عنها، فبالتالي بيريح بقى العقل الواعي، ومش هتحس بالمجهود والتعب اللي انت بتحس بيه ده. طب ازاي بقى نخلي التعلم عادة؟ طبعا في طرق كتير جدا تخلي المذاكرة عادة. أبسطها إن أنت مثلا تذاكر في مكان أنت عارف إن المكان ده مش هتعمل فيه حاجة غير المذاكرة، فبالتالي كل ما مخك يشوف المكان هيتعود إن هو يذاكر. حلوة أوي الفكرة دي، أنت عرفتها منين؟ أنا عرفت المعلومات دي ومعلومات تانية كتير جدا ليها علاقة بالمذاكرة والتعلم وتحسين الذاكرة من كورس فاست. طب ازاي احجز في الكورس ده؟ هتلاقي اللينك مع الفيديو ده، وفرصة تشترك دلوقتي لأن خلاص العرض هيخلص يوم السبت الجاي. طب جميل، أنا ألحق أحجز بقى قبل ما يخلص العرض.